عسلامة عسلامة البنات. اليوم باش نحكي لكم على فيتامين الكالسيوم للحوامل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل محمد. فما برشا الناس تقولك اعمل حمية غذائية، انك انت ما تاكلش الاجبان ولا حديل ولا استغفر الله العظيم سامحوني. تعمل حمية غذائية، ما تاكلش العظم ولا حليب ولا الجبونات والكل. هذا الكل تعمل حمية غذائية باش ما تجيبش بنية، باش يجيك وليد. خاطر بالنسبة للكالسيوم كي تاكل المرأة برشا كالسيوم، حملة غذائية اني ما تاكلش الكالسيوم، ما تاكلش يعني اغلبية الكالسيوم. نحن باش اليوم نحكوا بالتحديد على الكالسيوم، يعني ما تاكلش الكالسيوم والكل ان شاء الله يكون مولودها ذكر. هذه معلومة غلطة، ما فيهاش حتى يعني يمكن فيها 1% معلومة صحيحة، يكون فيها 1% معلومة صحيحة. به اليوم باش نحكيو على تجربة من نساء الآن نعرفهم، اللي هي عملت حمية غذائية 3 شهور، اني ما تاكلش لا حليب، ما تاكلش جبونات، ما تاكلش يعني ما تاكلش اي حاجة متعلقة بالكالسيوم. به كي خذيت الحمية الغذائية تبارك الله ما شاء الله ربي يرزقها بوليد. النتيجة تبارك الله بوزيتيف، يعني إيجابية، يعني الحمية الغذائية مع التبويض والكل تبارك الله ما شاء الله ربي يرزقها بوليد. أما شنو الأعراض اللي صارت لها بعد؟ تبارك الله من 4 شهر يعني جسمها ما عادش يتحمل، على خاطر فقدت الكالسيوم مع الحبالة. تعرفوا احنا نساء مع الحبالة يلزمنا نتغذوا بالباهي، لازمنا تكون ماكلتنا صحية برشا، لازم ننوعوا فيها من الكالسيوم، من الفيتامينات الكل، من الخضروات، من الفواكه، من كل شيء. بالنسبة لي هي وقفت 3 شهور ما تاكلش اي حاجة متعلقة بالكالسيوم. اشنو هو اللي نجر عليها؟ نجر عليها ان هي يعني مرت مرحلة صعيبة برشا. وعليش؟ على خاطر تعرفوا البدن شنو هو، احنا السنين والعظام وكل شيء، احنا البدن الكل شنو الكل على العظم، لانه يكون عظمك باهي ويكون عظمك صحيح يعني تنجم تقاوم. بالنسبة لي هي عانت برشا خاطر فقدت برشا كالسيوم. بعد كي ولدت بقات تعاني في المشكلة اللي هي شنية، اللي هي تبارك الله ليلى محمد رسول الله بعد لا ولدت بقات بريسك شهرين ما تنجمش تقف. علاش؟ على خاطر احنا بالنسبه للحوض المراه، بالنسبه للعظام، بالنسبه يعني اعضامنا بصفه عامه، بالنسبه لسنينا الكل مغذياتنا كالسيوم. يعني الحمية صحيح جبت لها تبارك الله وليد ما شاء الله يهبل، مي بطبيعة زادة احنا لازم نحافظ على صغيرنا وعلى صحتنا وميم طون، مش نعملوا حمية غذائية تضرنا. هي بقات شهرين ما تجيش تقف، ما تجيش يعني حركتها ثقيلة برشا. هذا الكل من فقدانها الزايد في الكالسيوم، خاطر حبلة وصغيرها ياخذ منها. انا ننصح كل وحدة تحب تحمل بنوتة والا بوليد تتبع التبويض. الحمية الغذائية يعني انا نعتبرها خاصة باش تقص على روحك، ما تاكلش جملة حليب، ما تاكلش يعني ما تاكلش جملة اجبان، ما تاكلش عظم، ما تاكلش شنو. البدن يفرغ، ما عادش عنده قابلية او قدرة للتحمل. يعني تبارك الله وانت تعرف صغير في كرشك ياخذ منك، وكي ياخذ منك بعد الولادة الكلها تصير مضاعفات. فلذلك ننصح بنسى البعض مش بالضروره ناخذوا الكالسيوم من اول الحباله، لا، على خاطر بطبيعه الصغير اول 3 شهور يكون صغير برشا ما ياخذش منه برشا. اما انا ننصح بكل امراه حبله تاخذ فيتامين الكالسيوم والزنك، فيتامين د تاخذوا من 4 شهر، تاخذوا بصفه منتظمه لين اللي سهل عليها ربي لين وقت الولادة. أنا ننصح كل امرأة حبلة تاخذ الفيتامينات متاعها، على خاطر كيما تحافظ على صغيرك حافظ على روحك.
بالنسبة لفيديو هذا اليوم أنا ننصح نعاودها مرة أخرى، ننصح كل امرأة مش أوبليجي تاخذ الفيتامين د من أول شهر، عادي تنجم تاكل وتشرب كيما تحب أنت، ما تاخذه من رابع شهر خاطر تولي تبارك الله صغير يتغذى أكثر وياخذ أكثر من طاقتك وياخذ أكثر من سنيك ومن عظمك. فلذلك الشهر الرابع لازم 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 ناخذ فيتامين د بالطبيعة، مراعاة إنه احنا نستشيروا الطبيب ونعملوا التحاليل اللازمة، وإن شاء الله ربي يسهل كل ولية وربي يرزق كل محروم.